nga o bora noro mina no ye alakira noro ya rabbi no ye alakira bonye alaka ke sayyidina muhammadu kama alaka magonye ala nya yini fe ka ke alakira kama ebe alakira kanu ebe kira alakira fe ebe alakira joro dama ebe ya kishi ka bo kafiru torola ka bebbi dunyama ala iya kishi ni ginomi neta donde jugu chama bana ala nyuru kishi ala anyuru kishi ebe yasinu ke ka kishi awnyo chen bisheki ani flakala ala iya alakira kishi ni yasinu mire ala jugu minnu bana adogole na bagene ala ngishu toroma ala kana jugu faade ala aku nyena nga ala aku nye buso ne nyena ala anya nyini fe andi sega banu kuma ina fiu ankara mo ya rabbi ala na ya so anya kanu ala kama ala ajugu amba derife ka uka yekui uka yesu uka yekle nga uka yede komi Allah subhanahu wa ta'ala ala kira Muhammadu ke ka maga mine fatu maga do chugo mina ni maga ngaw ye Muhammadu yede alaika on garam ko ket ala ko ka ala ko kira sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هو الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا مالك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بر يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا كابد يا الله يا باسط يا الله يا كافر يا الله يا رفيع يا الله يا معيذ يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عادل يا الله يا لطيف يا الله يا كبير يا الله يا حليم يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا واسع يا الله يا حكم يا الله يا ودود يا الله يا ماجد يا الله يا باعث يا الله يا شاهد يا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محسن يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا معين يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا اول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله يا متعال يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مالك الملك يا الله يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغن يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا هاد يا الله يا بديع يا الله يا باق يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الكاشفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائفين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد